متابعينا الكرام، السلام عليكم. من خلال هذا الفيديو غادي نقاسموا معكم واحد الخبر اللي هو صادم بالنسبة للناس والمشكل ديال المواعيد مع شركة VFS Global، اللي درنا واحد الزيارة وتواصلنا مجموعة ديال الناس اللي كاينين تما. كاين واحد المجموعة ديال فوضى، ما كاينش النظام، ما كاينش الصف، يعني كاين واحد الناس ما عارفاش اشنو دير. انا مشيت وهانتم كما تشوفوا الصور كيفاش الوضع قدام هذه الشركة اللي بدات خدامه من نهار 23 في الشتاء، تشد 6 تشد في الطلبات. تواصلنا مع بعض الاخوان كيفاش شدوا هذا ال rendez-vous، كيفاش خداو هذا ال rendez-vous. كاين اللي خدا ال rendez-vous عن طريق الموقع ال site ديالهم اللي تيقولوا الاخوان ديما مسدود، وكاين اللي صادم هنا لقيت بعض الاخوان خداو موعد ولكن ب 5000 درهم. هنا فين تيدفعوا الفيزا؟ انت من الناس اللي دافعين ولا غادي تدفع؟ Global هي. عندك rendez-vous؟ عندي rendez-vous. اليوم؟ دابا دفعت. ها دفعتي؟ اه، كنتيري ديال. كيفاش شديتي ال rendez-vous؟ لان قال لك الناس بزاف عندهم مشكل بال rendez-vous. شديتيه من ال site؟ داكشي ساهل؟ ساهل، انت من الناس الاولين. اه، من الناس الاولين. اه، من الناس كانت 91. شكرا. السلام خويا، واش انت من هنا فين تيدفعوا الفيزا؟ ها. هنا فين تيدفعوا الفيزا؟ اه، فيزا و contrat. انت دافع؟ كان rendez-vous باقي ما ردوش علينا. تتصيفط لهم par email في الايميل اليوم اللي لا، حنا جانا ال rendez-vous ديك شدوا لنا السيد من direct، ما جاناش داكشي في التليفون. اه، شدوا لكم بال site؟ اه، بال site. شحال تيدير rendez-vous؟ بغيتي شي واحد يشد لك؟ اه، داكشي ما مقادش تو. شحال واصل؟ 1000 درهم، 2000 درهم؟ كاين 800، 80. 100000 ريال موعد؟ كلهم عم نتلاقى. شحال تيعطوك فيه؟ ما تتعطلوش؟ وكانوا عطاونا نهار 28 شهر 7 ديال اليوم، وما حنا جينا لقينا ملي عيطوا الاسماء حنا ما عيطوش لينا. حنا كاين لينا كاع الدراري تسلاو هنا، ما كاينش في اللائحه. اه، انت شاد rendez-vous اليوم وما جيتي، ما كاينش في اللائحه. آه. كره ال rendez-vous مزور، كره عطيتي ما مقيدكش. وما نعرف حتى ال rendez-vous ما فيش وقت. وما يمكنش، راه ال rendez-vous ات يعني اللي شفت كلهم فيهم الوقت. اه، ما هذا اللي عندنا حنا ما فيش الوقت، و شدوه من عندنا قبيله، قال لك نعيطوا عليكم. تنمر الصالون. واللي شد لكم rendez-vous هنا لداخل، يعني كاين داخل هنا؟ لا، مشاو لبرا، واحد الدري من العائله لا هو زوروه ليه هنا، هو مادام ما جاب. الله اعلم. الا كان خارج من عندهم راه rendez-vous صحيح. دابا المشكل تخاف راه يكون خارج من هنا كاع بحال ال rendez-vous ديال الدراري. اول مرة تجي؟ اول مرة كنجي هنا. 100,000 ريال باش خداو هذا الموعد، وقال لك خداو عن طريق ناس اخرين، كما غادي تسمعوا في هذه الشهادة بانه خداو مع الناس طريق ناس من تما من الداخل، كما صرح هو الاخ هذا في الفيديو. ولكن اللي صادم في الامر هو هذاك النهار اللي فيه الموعد، فاش خرجوا الصباح وعلقوا اللائحة ديال الناس اللي عندهم الموعد، هو ما كاينش هذاك السيد هذاك. فاش تواصل مع ذاك الوسيط اللي شد ليه الموعد، قال ليه ماشي مشكل، بقى تما تنعيطوا عليك. اذا هنا تتفهم بانه كاينه شي حاجة ماشي تلهيه، وربما هادو من الاسباب. هاد الناس هادو اللي تيديروا هاد المسائل هما اللي تيخلوا ال site ربما مسدود. بالنسبة للمسالة الثانيه، هو اليوم 3 1 في شهر 8 درت محاولة انا مع الجوج ولقيت ال site محلول. الناس اللي باغيين يقطعوا مواعيد ولا ياخذوا مواعيد ديال التجمع العائلي، راه ال site محلول، ولكن في الدار البيضاء. اما ديال الرباط اليوم لقيته مسدود، وال rendez-vous واصل نهار 29 في شهر 1 اول موعد باش تدفع تاخذ الفيزا ديال التجمع العائلي. اما الناس اللي باغيين ياخذوا فيزا ديال الخدمه، راه ما غياخذوش الموعد من الموقع بلا ما يبقاو يصدعوا راسهم، ولكن غادي يصيفطوا ايميل وغيصيفطوا فوتوكوبي ديال ال contrat، غادي يتحققوا من انها صحيحه ما مزوراش، وهما اللي غادي يصيفطوا لك الموعد. هذا هو الجديد. بالنسبة للقنصليه ديال الرباط، دخلت لها حتى هي الصباح، لقيت بان المواعيد ما كاينينش، ولكن كذا. اذا الاخوة اللي تشوفوا هذا الفيديو اليوم، راه ال site محلول هذا الصباح هذا، والمواعيد واصله ل 29 في شهر 1 فيما يخص التجمع العائلي. تحية لكم والى اللقاء.